تتحدى كل الأعمار، من 7 حتى 90 انشافوك وعقلهم ما طار. أنا بقطع إيدي اليمين، انت منك عادية، بعيك المنطق بيقلي مثل الطلقة الروسية، إذا ما قتلت بتشلي. منك عادية ولهيك المنطق بيقلي مثل الطلقة الروسية، إذا ما قتلت بتشلي. لك داعي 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 عشفافي بوسط باعي، داعي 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 دقات قلبي اسمعي. داعي داعي عشفافي بوسط باعي، بحياة الله داعي دقات قلبي اسمعي. لك لو حطوا كل الحلوين بكفي وانت تكفي، كل شي في عالم بالصين بترجح لك انت الكفي. انت القمر بذاته لك